يختتم فريق الإسماعيلي بقيادة الجزائري ميلود حمدي المدير الفني للفريق اليوم الأحد استعداداته لمواجهة حرس الحدود المقرر لها 5 مساء الاثنين باستاد الماكس بالإسكندرية ضمن منافسات دور 32 من بطولة كأس مصر. ويخوض الدراويش مرانه الأخير، ثم يعلن ميلود حمدي قائمة فريق الدراويش المباراة التي تدخل معسكر مغلق بأحد فنادق الإسكندرية. ومن جانبه حذر ميلود حمدي المدير الفني للإسماعيلي لاعبيه من مفاجآت كأس مصر، مشددا على ضرورة احترام فريق حرس الحدود الذي يضم بين صفوفه لاعبين مميزين لضمان حظ تأشيرة التأهل للدور الثاني للبطولة. وقرر ميلود حمدي تدريب لاعبيه اليوم على ركلات الترجيح تحسبا للجوء إليها حال انتهاء المباراة بالتعادل بين الفريقين. ويشارك في هذا الدور من بطولة كأس مصر 32 فريق بواقع 21 نادي من الدوري المصري الممتاز، إلى جانب 11 فريق من القسم الثاني نجحوا في العبور عبر الأدوار التمهيدية، مما يمنح البطولة تنوعا فنيا كبير يزيد من احتمالات ظهور مفاجآت كما جرت العادة في الأدوار التمهيدية المبكرة من بطولة كأس مصر. واستقر الاتحاد المصري لكرة القدم على تعديل جديد في لائحة مباريات كأس مصر بدءا من دور 32، حيث تقرر اللجوء مباشرة إلى الأشواط الإضافية ثم ركلات الترجيح لحسم المتأهلين حال انتهاء المباراة بالتعادل، وذلك لزيادة الإثارة والندية في البطولة الأقدم محليا. ويترقب عشاق كرة القدم المصرية انطلاق منافسات هذا الدور الذي يحمل في طياته العديد من المواجهات المباشرة المرتقبة، لا سيما اللقاءات التي تجمع الأندية الصاعدة أو فرق التوهج مع الأندية الكبرى.